السلام عليكم شباب، اليوم على فيديو جديد من قناة إراكي برو. طبعا اليوم حلقتنا راح نتكلم شلون تسوي نظام ال Galaxy S2، يعني ال ROM مالته، الى Android KitKat 4.4.4. طبعا هذا استعراض لنظام بسيط، اكيد تعرفوه. طبعا نظام سريع بالشحن كلش، يعني شي خرافي بالشحن والسرعة الفائقة وكل شي بيشتغل. طبعا اول ما نبدي راح اعلمكم اكيد شلون تنزلون ال ROM وتطبيقات جوجل اكيد. يعني اول شي هذول الملفين شلون راح تنزلوهن؟ تروح على المتصفح، هذا الرابط اللي راح احطهن، تحط صح هنا، تنزله. طبعا نزله انا ما يحتاج. تجي على Google Apps، اول ما تطب راح تلقاه هيجي. شو تسوي؟ تدوس على هاي انه ب Android 4.4 وتدوس تنزيل، راح تنزل عندك. انا منزله ما يحتاج. راح يطلع عندك ذي الملفين. طبعا ذي الملفين تنقلهن للتليفون، تسوي copy، تروح على الجهاز، تنقل للذاكرة الداخلية. تسوي paste. طبعا الفيديو شوية مسرع، يعني عملية شلون نقل طول. ورا ما النقل راح تلقى ذني ملفين، تخرج هسه. بسرعة نحول على التليفون شلون تنصب ال ROM. طبعا اول شي طفي الجهاز، yes. ورا ما طفى، تجي على دقمة ال power واللي تعلي الصوت ودقمة ال home، وظل دايسين لمدة 10 ثواني، شوي يطول لنا، وظل دايسين وتهدى. هذا لما يشتغل تهدى. انا بتنتظر بسرعة الفيديو اني. طبعا اي recovery تكون recovery معدل، يعني ما راح يبدي نصب ال ROM هنا. اول شي يسوي له factory reset، عفوا هاي يمسح ال data وتسوي cache مثل ما شفت بالفيديو. ترجع تروح على install، تختار المكان هذا شو اسمه ال ROM. طبعا ننتظره بين ما يخلص. طبعا ورا ما خلصوا نرجع نسوي رجوع وننصب تطبيقات ال Google install. طبعا ما راح ياخذ الوقت. اي recovery تقدر تستخدمه على مود يعني تسوي نصب هذا ال ROM، مو الا هذا الحرطاني. راح اعطيكم فيديو شلون تنصبون ال recovery، الرابط مالتي يعني. طبعا مثل ما تشوفون راح يخلص، خلاص عندنا هنا. ولا تنسى الاشتراك في الفيديو القناة.